كيمشي للخدمة ما كنفيقوش فياق عادي، حيت هو ماشي عادي، هو رجل خارق. سيدي حميد ما كيفيقش بالمنبه، كيفيق بصلاة وسلام على صلاة. ملي كيفيق سيدي حميد كندير ليه حركات رياضية باش ما يتشكرفش، والحركة اللي كندير ليه هي هذه، مستوحاة من العرس الاسطوري ديالنا. كنت كنفقس بها بنات خالاتي حيت انا تزوجت وهما لا. ومن بعد كنوجد لسيدي حميد حمام مريم، وما كيدوش بما عادي، كيدوش بما زهر وكيحك بقشور البنان. ها هو خرج سيدي حميد، قشور البنان خليوه يبان. ما يديرش البنان. سيدي حميد كيبغي يفطر فطور مغربي 100%، داكشي علاش اختاريت ليه اواني مستوحاة من الزليج المغربي ديالنا، وقطعت ليه شرائح الخبز على شكل قليبات باش يفطر بكل حب. وما لقاش حسن من la noisette ديال الصحراء ديليس باش ندهن هاد القليبات. إشارة بالفن. هي منتوج مغربي 100% وما فيهاش زيت. دوزتي لينا اشارة. فراسك فراسك هاد الصحراء، هاد اللي درت لهم اشهار، اقسم بالله الا واعرين على نوتيلا. اقسم بالله انا بغيت نجربو ما لقيتوش. اللي كيعرف شي بلاصة فين كيتباع في اكادير يكتبها لنا في commentaire. باش ما تضرش سيدي. ولا كاع شنو حنا نطلبوها كبيرة، ما تعرفوا حتى حنا يديروا معنا اشارة يصيفطوه لينا فابور. ما تعرف. طيب، ناكلوا لكم في ال live. يلا تعاونوا معنا الشركة اللي كتصاوب هاد الشوكولاتة هذا، صيفطوا لنا فابور. امين. دايرة معاك collab واقيلا ياك؟ noisette noisette والله ويلي كليت القليب ديال سيدي حميد. نمشي سميتو ندير صحراء ديليس. نسيت.